بنص كيلو بس من اللحمة عملت 3 طواجن كفتة داوود باشا بالخضروات بالبسلة والبطاطس والجزر في منتهى الجمال. يلا بقى نشوف عملناها ازاي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. يا دوبك يا جماعة تتشمع كده وتاخد لون. هي طبعا لسه ما خدتش سوا، انا بس اديت لها لون. هسويها في الطواجن ان شاء الله لان انا معليه النار. إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله مكان بقى الكفتة بعد ما اتحمرت في نفس الزيت كده هنضيف حوالي 3 أو 4 قرون، ده على حسب انتوا عايزين حر ولا لأ. شطة كده ونحمرهم زيت لحد ما تدبل كده وتاخد اللون اللي انا عايزاه. الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك. بقى البسلة والجزر والبطاطس
فوقهم كده معلقة صلصة ونص معلقة فلفل أسود، يعني نص تمساح خالص كده 3 طواجن بتوعي، وربع معلقة كمون كده وشوية ملح، حوالي ربع معلقة برضو. كفتتنا العسولة نبدأ نضيفها دلوقتي. أولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله. طبعا لازم نضيف حوالي كوباية مية كده على كل طاجن علشان اللحمة تستوي والخضار يستوي. يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما آتاهم من نذير من قبلك